السلام عليكم اصدقائي الكرام، نتمنى انكم كاملين تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم معنا في قناتكم التعليميه تاش. كيف ما كتشوفوا انا ما كاينش في الاستوديو حيت سافرت وما لقيت فين نصور. غادي نكملوا الدروس ديال لا كونجيغازون، وقفنا بالضبط عند الفيديو رقم 5 واللي غادي نخصوه لامبارفي، الماضي المستمر. كيفاش غادي نصرفوه وكتاش غادي نستعملوه، هادشي كله غادي تعرفوه في هذا الفيديو بالتفصيل. وما تنساوش انكم تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد، ودعمونا بلايك او بكومونتير باش تدعمونا ونعطيو الافضل ان شاء الله. فرجه ممتعه. L'imparfait ou là, الماضي المستمر. C'est un temps du passé comme le passé composé ou le passé simple. هو واحد الزمن الماضي كيعبر على شي حاجة طرات في الماضي، ولكن الفرق ما بينه وبين الأزمنة الأخرين أننا كنستعملوه pour exprimer un passé lointain. Par exemple, les Romains construisaient des routes. أو لا décrire quelque chose، كنوصفو شي حاجة. Par exemple, les routes étaient faites de pavés. والحاجة الثالثة اللي كنستعملو فيها l'imparfait هي exprimer une durée. Par exemple, la construction prenait des années. دابا عرفنا الثلاثه الحالات اللي يمكننا نصرفوا فيهم لامبارفي، واللي خصكم تعرفوا ان لامبارفي هو زمن بسيط، يعني كيتكون من الراديكال دو فيرب وكيتكون من التيرمينيزون. كنشدو الراديكال وكنضيفوا عليها تيرمينيزون. وباش نصرفوا اي فعل لامبارفي كنشدوه وكنصرفوه البريزون د لانديكاتيف. كيفاش؟ باغ اكزومبل غادي نشدو لو فيرب بارلي، غادي نصرفوه البريزون د لانديكاتيف مع البرونون سوجي نو. يعني اي فيرب عندنا كما بغا يكون غادي نشدوه وغادي نصرفوه مع البرونون سوجي نو. غادي يعطينا نو بارلون. لو فيرب بارلي الا صرفناه غادي يعطينا نو بارلون. غادي نحيدو هذيك لا تيرمينيزون الاخرانيه اللي هي او ان اس، اون بارلون. داكشي اللي بقى لنا من الفيرب هو لو راديكال دو فيرب اللي غادي نستعملوه في لامبارفي، وبطبيعه الحال غادي نضيفو عليهم لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. On forme l'imparfait à partir du radical de la première personne du pluriel de présent de l'indicatif. يعني كما قلنا كنشدو لو فيرب كنصرفوه مع نو في البريمير بيرسون دو بلوريال ديال بريزون دو لانديكاتيف، وكنحذفوا هذيك لا تيرمينيزون اللي قلنا وكناخذوا لو فيرب اللي هو لو راديكال اوكيل اون اجوت لي تيرمينيزون. مع جو كنضيفوا لا تيرمينيزون اي اي اس، مع تو كاينه اي اس، مع il كاينه اي تي، مع نو كاينه ايون اي او ان اس، مع فو كاينه اي اي او زد، مع اي لافيك اس على فان كاينه اي اي او ان تي. وفي هاد الطابلو غادي نعطيكم كيفاش تصرفوا لي فيرب ديال بروميير جروب ولي فيرب ديال دوزيام جروب وكذلك لي فيرب ديال تروازيام جروب. غادي نبداو دابا بالبروميير جروب. عندنا لو فيرب بارلي في الانفينيتيف كاين بارلي، كما قلنا خصنا نشدوه ونصرفوه البروميير بيرسون دو بلوريال في بريزون د لانديكاتيف. غادي يعطينا نو بارلون، نو بارلون افيك او ان اس. غادي نحيدو هاديك التيرمينيزون اللي قلنا ديال او ان اس وغادي نضيفو لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. سينغولير غادي يعطينا جو بارلي افيك ا اي اس، tu parlais AIS, il parlait AIT, nous parlions IONS, vous parliez IEZ, il parlait AIENT. هذا هو التصريف ديال اي فيرب يكون في بريمير جروب. غادي ندوزو دابا لي فيرب ديال دوزيام جروب اللي كيساليو ب اي ار. باغ اكزومبل لو فيرب فينير، غادي نصرفو البروميير بيرسون دو بلوريال د بريزون د لانديكاتيف. غادي يعطينا نو فينيسون، نو فينيسون. غادي نحيدو لا تيرمينيزون او ان اس، غادي يعطينا فينيس. غادي نضيفو دابا لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. جو فينيسي ا اي اس، tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait. وكذلك هذا هو التصريف ديال اي فيرب كينتمي للدوزيام جروب. ودابا التصريف ديال لي فيرب ديال تروازيام جروب اللي كيساليو ب ار او، غو. باغ اكزومبل لو فيرب روندر، غادي نصرفو حتى هو البريزون د لانديكاتيف. غادي يعطينا روندون، روندون افيك او ان اس. غادي نحذفو هذيك الاو ان اس ونضيفو لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. جو روندي، tu rendais, il rendait, nous rendions, vous rendiez, il rendait avec AIENT. وكاينين كذلك لي فيرب اللي كيساليو ب اي ار وكينتميو للتروازيام جروب. باغ اكزومبل لو فيرب بارتير،
غادي نصرفوه كذلك عطينا نو بارتون. نحيدو له لا تيرمينيزون او ان اس ونضيفو له ديال لامبارفي غادي يعطينا je partais, tu partais, il partait, nous partions, vous partiez, il partait. كاع الافعال اللي كاينين في اللغه الفرنسيه كيتصرفوا بهذه الطريقه، سواء كان بريمير جروب، سواء كان دوزيام جروب، سواء كان ديال تروازيام جروب. ولكن عندنا دي كال اللي ما كيتبعوش هذه القاعده. بقاو لنا جوج ديال الافعال اللي هما لوكسيليير افوار و لوكسيليير اتر. لو فيرب افوار كتطبق عليه هذه القاعده اللي قلنا على الافعال الاخرين، اننا كنشدوه وكنصرفوه البريمير بيرسون دو بلوريال ديال بريزون ديال الانديكاتيف كيعطينا نو زافون. نو زافون عندنا او ان اس في الاخر ديال الفعل، غادي نحيدو هذيك او ان اس والتصريف غادي يجي كالاتي: جافي، tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, il avait. ولكن الكال الوحيد اللي عندنا اللي ما كينطبقش عليه هذه القاعده هذه هو لو فاب اتر. علاش؟ حيت لو فاب اتر الا جينا نصرفوه كما كنصرفوا الافعال الاخرين البريمير بيرسون دي بلوريال بريزون دو لانديكاتيف غادي يعطينا نو سوم. نو سوم ونو سوم ما فيهاش او ان اس ونو سوم ما فيهاش او ان اس. ما عندنا كيفاش نديرو ناخدوها. دونك في هاد لوكا غادي يكون لو راديكال ديال لو فاب اتر هو ات، او اكسون تي، ات. وغادي نصرفوه مع لي تيرمينيزون ديال لامبارفي غادي يعطينا جيتي، tu étais, il était, nous étions, vous étiez, il était. عندنا واحد لي غومارك اللي هما ملاحظات خاصين بالنطق ديال الكلمه. بار اكزومبل عندنا لي فيرب اللي كيساليو بالسي. pour conserver le son s les verbes en serre s'écrivent avec une ccd devant les terminaisons ais ais ou ait ou aient. علاش؟ حيت السي فاش كتلاقى مع كتنطق ك، يعني ما غاديش تبقى محافظه على لو سون ديالها. الوغ في هذه الحاله خصنا نديرو سي دي تحت سي، سي دي باش غادي تبقى محافظه على لو سون ديالها. باغ اكزومبل جو لونسي، سي درنا لو سي سي دي، tu لونسي، il لونسي، nous لونسيون. هنا ما درنا والو. علاش؟ حيت كاينه موراها اي، وإلا جات موراها اي كتبقى محافظه على لو سون ديالها. vous لونسيي، il لونسي، نفسي جات سي دي. علاش؟ حيت موراها اي. نفس الحاجه اللي قلناها على الحرف سي غادي نقولوها على الحرف جي. لي فيرب اللي كيساليو جي pour conserver le son G باش نحافظوا على لو son G ديال لي فيرب اللي كيساليو بجير prenons un E devant les terminaisons AIS ou AIS ou AIT ou AIENT. بمفهوم اخر ان لي فيرب اللي كيساليو بالجي الا تلاقاو مع كتولي ج ما كتبقاش محافظه على لو son J، كتولي ج. باش نبقاو محافظين على لو son J كنضيفوا لها واحد الاو قبل من لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. باغ اكزومبل جو مونجي، جو مونجي ضفنا لا تيرمينيزون AIS ولكن قبل منها كاينه واحد الاو، هذيك الاو هي اللي حافظتنا على لو سون ديال جي. tu مونجي، il مونجي، نو مونجيون. هنا ما كايناش الاو. علاش؟ حيت كاين عندنا اي ما كايناش فو مونجيي، il مونجي. والغومارك الثالثه هي عندنا لي فيرب اللي كيساليو بيير او لا يير، اما باي او لا بايغريك. lorsque le radical se termine par i on trouve les finales ion ولا ié. كنلقاو ان الاي كتدوبل جوج. علاش؟ غادي ناخدو باغ اكزومبل لو فيرب étudier، étudier كيسالي ب ار غادي نصرفوه كما قلنا في الطريقه ديالنا. غادي نحيدو لو ار وغادي نضيفو له لا تيرمينيزون ايون غادي نلقاو nous étudions. اي ولات مدوبله غادي نحافظوا عليها. وكذلك مع فو، vous étudiez غادي نلقاوها حتى هي مدوبله. و lorsque le radical se termine par y on trouve les finales ion ou ié. كنحافظوا على ديك الاي وكنضيفوا لا تيرمينيزون. par exemple le verbe envoyer غادي نصرفوها غادي تعطينا nous envoyons، vous envoyez. ولحد هنا غادي نكونوا سالينا الشرح ديال الفيديو ديالنا. وفي الاخير غادي نعطيكم دابا جوج ديال ليكزرسيس. المؤلف كنعطيكم غير اكزرسيس واحد، دابا غادي نعطيكم جوج كل واحد فيه بعض الجمل اللي غادي تخرجوا لي فيرب ديالهم وغادي تصرفوهم لامبارفي. وحد هنا كنشكركم على المتابعه ديالكم، وما تنسوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وتدعمونا كيف العاده. تهلاو ليا فراسكم.
وفي الأخير إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر لايك لدعمنا ومشاركة القناة مع أصدقائك حتى تعم الفائدة، وقم بتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد وحصري. والسلام عليكم ورحمة الله وبالتوفيق للجميع.